ايه يا جدعان ده مش عارف يشغل. حد يمسكها يا جدعان وشغل عادي، حد يمسكها وشغل. شوف اي سلكه اربطها بيها. مفيش سلكه؟ حته سلكه نربط بيها الخرطوم. شاكر يفتح يا عم. مش هيفتح معانا، هيغرق الدنيا يا عم. شوف سلكه، شوف سلكه اربطوا بيها. اي سلكه ناشفه تربط بيها. هات سلكه يا عم اربطه الاول.